يا ابراهيم يا سبتان هنا. ايه يا منشار؟ خد كمان راجع. ايه شفته فين؟ شفته واقف على الحاجة عند الجامع حتى من ورا لابس عسكري. اما كمان راجع يا تيجي ايه كمان راجع يا كمان يا كمان اخويا كمان فين جمال يا حاج؟ مش عارف مين اللي كان واقف معاك ده يا حاج؟ ده ابن واحد صاحبي. طب وايه الجواب ده وفي ايه؟ مفيش فايدة بيقولوا لي في الجواب اعتبر ابنك شهيد. جمال